هنا بغيت نشد لكم السبيطار ديال الطاليان. هنا البلاكه ديال الطوبيس دايرينها، الدولة دايراها قريبه للباب ديال الطوبيس. انا نوريكم، نقرب لكم ونوريكم. هي هذه، لا نزيد نقرب. انا هذا الفيديو درتو باش نصيفطو دار مقارنة ما بين السبيطار ديال المخزن ديال المغرب والسبيطار ديال المخزن ديال الطاليان. هذه هي البلاكه كراسة، ها نتوما، وغتشوفوا المسافة اللي غنضرب ما بين البلاكه والباب ديال الطوبيس، باش تعرفوا بلا بلاكه ديال الطوبيس. ها نتوما غنوقف الفوق تشوفوا ها البلاكه، التوقيت هذا، مقارنة بسيطة. انا المسافة اللي غنضرب ما كايناش، راه الباب ديال السبيطار مكتوبة فيه Ospedale Bufalini. شوفوا المسافة اللي غنضرب، ها نتوما ما كاينش حتى 3 متر ولا 4، ما كايناش. انا غندخل. هانتوما بلاصة la réception في دخلة الباب، كاينش دوك المخازنيه اللي يحبسوك انت فين غادي، انت منين جاي. هانتوما la réception اللي كاينه، بلاصة فين تاخذي les rendez-vous مع الدخلة حتى هي ديال الباب. كاينش اللي يحبسك، كل النوبة ديالو، كل الرقم ديالو، ما كاين لا تفعني ندفعك لا جري عليا نجري عليك. ها انتم شوفوا النظام اللي كاين هنايا. انا غنحيد.